السلام عليكم الاخوان، نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. اخوان، قبل ما نبداو الفيديو ديال اليوم نتمنى منكم تدعمونا بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد ان شاء الله. اخوان، بلا ما نطولوا عليكم ندخلوا في تفاصيل الفيديو. كما شفتوا معنا اخوان، المملكه المغربيه الشريفه اليوم قامت بواحد الافتتاح اقل ما يمكن القول عنه انه افتتاح عالمي بمواصفات عالميه، أبهر جل الرياضيين والمحللين الكرويين في القارة الإفريقية وكذلك على المستوى العالمي. فالافتتاح لخص في 3 كلمات، وهما هويتنا المغربية وكذلك ثقافتنا المغربية المتنوعة وكذلك إبراز إنجازاتنا الأخيرة، ألا وهي الوصول إلى نصف نهائي كأس العالم المقام بقطر. افتتاح عرف مجموعة من الأحداث المتنوعة وكذلك من الفولكلور المغربي وتعدد الثقافات المغربية، اللي خلاها من الافتتاح يكون واحد الافتتاح عالمي، وكذلك انسجام في الأداء والتقديم للملعب الجديد ابن بطوطة بطنجة. ملعب صراحة أقل ما يمكن القول عنه أنه ملعب بمواصفات عالمية، يحتضن في هذه الأثناء مباراة الأهلي المصري ممثل إفريقيا الثاني بعد الوداد البيضاوي في مواجهة أوكلاند سيتي. إخوان، حتى لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. كما قلت نتمنى منكم تدعمونا باشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم أي جديد إن شاء الله، وخليوا الآراء ديالكم في التعليقات باش يكون المحتوى في المستوى إن شاء الله. انتظرونا في مزيد من الفيديوهات والأخبار على المحترفين المغاربة وكذلك على مواكبة كأس العالم للأندية.